علاش ديما l'axe هو 10؟ الا كانت الساريه مثلا 40 راه l'axe هو 20، الا كان العكس كيعني نصف الساريه. هذا سؤال ديال واحد الاخ من المتابعين ديال الصفحه، قال لي علاش ديما l'axe هو 10 وماشي مثلا الساريه اللي فيها 40 راه l'axe ديال الساريه هو 20. خويا، ملي كنقولوا l'axe ما كنعنيوش به النص ديال الساريه. l'axe هو هذا اللي كتشوف عندنا هنا مثلا، هادوك كيتسموا l'axe. هاد النماري اللي كتشوف كاملين هادو هما l'axe، يعني هما اللي كيحدد لنا فيهم ال bureau d'études العبار ما بين واحد وواحد. وهنا هاد l'axe 20 اللي هو هذا هو شاد في السارية. اذا عبرنا من هنا لتشيعات السارية غادي نلقاو 10 سنتيم اللي هي 0.1. عبرنا السارية غادي نلقاو في السارية فيها 80 سنتيم. هاد l'axe كيكون شاد من واحد الجهة ديال الساريه، يقدر يكون شاد في الوسط ديالها ويقدر يكون شاد في هاد الجهة هادي، غير هو كيكون شاد مثلا الجهة اللي رسمية. بحال دابا مثلا هاد الساريه هادي، هاد الجهة عندها هي اللي رسمية، هي اللي غنلقاو فيها longrine وهي اللي غنلقاو فيها الفندوات مثلا الفوق، وهي اللي كيكون فيها البني، هي اللي كيكون فيها تبنيت. مثلا هاد الساريه هادي حنا كنقولوا منين عندها التشيعه، هذه هي التشيعه ديالها هي 10 على هاد l'axe هذا. كاين البلانات اللي كيجي فيهم 12 ونص، ولكن الاغلبية كتلقى 10. يعني ملي كنقولوا l'axe ما كنعنيوش به النص ديال الساريه. l'axe ولا l'axe هما اللي كيجيونا فيهم العبارات، هما اللي كيحددوا لنا العبار ما بين الواحد والواحد.